السلام عليكم. اليوم معانا ميوكس. الموديل ده 2 تربو زي ما انت عارف، التربو الاول ودي الدبه وده التربو. كسر الراس زي ما انتم شايفين بسبب السير. وده بعد ما فكنا الراس. ده التربو الصغير، وادي الدبه، وادي الراس بعد ما فكناه. البساتم سليمه والسلندر سليم الحمد لله. تمام. وادي التربو الاساسي، ده التربو الكبير. بيركب التوصيلة دي عشق في معشوق مع التاني عشان هما الاتنين مشترك في اتجاه واحد. وادي الراس طبعا مكسرة، وادي الراس الجديد. مرضناش نوضبوا الراس القديمة عشان هتاخد تكلفة على الفاضي. ادي الراس الجديد، وان شاء الله نشغله وننزله الفيديو كامل بعد التشغيل.